يقضي يطعم يبصرون وتجعلون يدخلون لينفق ذو ولا تشطط واهدنا لم يلد ولم يولد وهديناه النجدين إن شانئك هو الأبتر قد أفلح من زكاها لم يلد ولم يولد الفلق محيط كسب بهيج أحد حق وتب الحج أشد إن ربك لبالمرصاد والسماء ذات البروج ذلك اليوم الحق تبت يدا أبي لهب وتب